رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ألف لام ميم. ألف لام ميم. غلبت الروم. غلبت الروم. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وهم من بعد غلبهم سيغلبون. وهم من بعد غلبهم سيغلبون. في بضع سنين. في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد. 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 ويومئذ يفرح المؤمنون. ويومئذ يفرح المؤمنون. بنصر الله. بنصر الله. ينصر من يشاء. ينصر من يشاء. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وهو العزيز الرحيم. وعد الله. وعد الله. لا يخلف الله وعده. لا يخلف الله وعده. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم. أولم يتفكروا في أنفسهم. ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما. ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. وإن
كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم يسيروا في الأرض أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا الذين أساءوا أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا
وكانوا بشركائهم كافرين ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون وأما الذين كفروا وكذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة فأولئك في العذاب محضرون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.